مشاهدينا، مرحبا بكم. اول حاجة وقبل كل شيء اشتراك و like like like. يعني غادي نهضروا موضوع مهم. هذا الموضوع هذا هو هدم المساكن العشوائيه، يعني ترياب ديال المنازل العشوائيه، يعني ديال الكاريانات، المناطق العشوائيه. اش كاين بلايص اللي فيهم البني وتم تريب. ولكن الغريب اللي جاني في شكل هو انه كاين عائلات يمتلكون فيلات فارهه، يعني كيمتلكوا فيلات في هذوك المناطق العشوائيه. الفيلا كتلقاها مصلوحه ومقاده وارض كبيره، شوف واش 200 متر ولا 300 متر. اللي ضحكني هو انه هاد العائلات هادو عوضوهم تما بحال الناس العاديين باستفاده عاديه. يعني راه ما يمكنش تعوض واحد الانسان استفاده عادية وهو عنده فيلا، راه ما يمكنش. بحال كتبيع ليه الماء في الحوت في البحر ولا شي لعبه بحال هكذا. يعني انت كتنص عليه بالعربية تاع ريبتي ليه، فراه من حقك او من حقه ياخذ يا اما استفاده مضوبلين يا اما تشري من عنده ديك البقعة الارضيه، لحقاش عنده مساحة كبيرة وصالحه وفيلا وماشي دار عادي. يعني راه ما يمكنش تعطيه استفاده ديال دار فيها حزق اللارو، دار فيها 50 متر. ما يمكنش ان ديك الانسان كان عايش في 200 متر تعطيه قفز وتريب ليه الفيلا ديالو. كونوا واضحين وبدون لغة خشب، هذا هو الواقع. لحقاش باش كتريب لواحد الانسان فيلا فخاصك اما تعطيه فيلا ولا تخليه يبني تما، ماشي واحد تريب ليه دار في 40 متر تعطيه استفاده وواحد الفيلا وتعطيه حتى هو استفاده. هذاك مول الفيلا خاصو تعويض اكثر من اللي عنده سكن عشوائي. والحاجة اللي غريبة عاوتاني هو كاين الناس عندهم مكازات، يعني عندهم حوانت. هذاك السكن العشوائي كانوا عايشين بالحوانت ديالهم، ريبوا ليهم وخداو غير الاستفادة ديال الدار. يعني دار كانت فيها استفاده، كانت فيها مكازه، ريبوها لهم عطاهم غير استفاده وحده. يعني وكاين اللي كان باني 3 étages، 3 étages وعطاهم استفاده وحده، قال لك لا هذه كان محسوبة استفاده. وهذوك 3 étages ساكنين فيهم عائلات. انا هاد العائلات ما عاطيني حتى لعبه وما كنعرفهمش، ولكن كندير فيديو اللي مقتنع به، كنامن بواحد الحاجة. لانه في الاونة الاخيرة ما بقيتش باغي ندير فيديوهات كنقول لا حشومه، لا خصني ندوي ينعلبوا الفلوس. لحقاش الا بقينا كنفكروا بالفلوس راه ما غندير والو في هذا العالم هذا. لحقاش حتى شي حاجة ما كتشرى بالفلوس، حتى شي حاجه. الفلوس مجرد واحد الحاجة اللي نقدروا نشريو بها شي وحدين اللي ميخيات اللي بوزبال. وكيفاش غنخليو حنا بوزبال بيع الماتش ما بقاش كيهضر في حتى شي حاجه، بقاو ساكتين. حنا سكتنا بزاف. يعني انا هاد الناس هادو اللي ريبتو لهم فراه خاصكم تعوضوهم تعويض حقيقي، ماشي تعويض ديال الطنز العكري. من اليوم فصاعدا غادي يرجعوا الفيديوهات القدام اللي كنت كندوي شحال هادي وما كنت كنتسنى حتى شي حاجة، او لا ما كنتش كنتسنى الراي ديال شي واحد يقول لي راه فيديو ديالك زوين. fuck you انت والراي ديالك، ديما ندير بالراي ديالك. مشاهدينا، هذا ما كان وهذا الشيء اللي كاين، هذا هو الواقع. peace and love، تهلا.